مرحبا. مرحبتين. بحكي فؤاد النمني، انا رجل اعمال كبير من لندن. المساعد تبعي حكى لي انك منظم اعراس مهم في بيروت. الله يخليك. تسلم. نعم. يا حبيبي، شكرا. انا قررت اتجوز حبيبة قلبي، يعني احلى مرة في العالم، اسمها سعر والله فديدة. نيالها. ايه، الف الف مبروك. انا العريس يا العريس، انا العريس، انا العريس. والله انا فرحان فرحان يا حبيبي، فرحان. عيني بقامت مدعوين هيك، يعني كله على بعضه 20,000. بدك تعمل عرس 20,000 مدعو؟ انا اصحابي كلهم من لندن، وعندي اصحاب في مصر، وعندي اصحاب في اردن وكويت وبحرين وقطر والعمان، وانا عندي مصر. That's very good. As long as you have an open budget, so we can do the black, we can make it white. Okay. طيب اسمعني يا حبيبي، بالنسبة للقاعدة بدي 10,000 شخص على الطاولات، والباقي موجودين. جلسه alternative. كيف يعني؟ على بوف وعلى محصلات بنفع؟ طب هيدا كله بينفع. شو مع الدي جي؟ مع مين تشتغلوا؟ المزيكا؟ مزيكا بحسب نحن المطرب الاساسي اللي نجيبه، بنجيب معه فرق الموسيقية. بدك ممكن نجيب فيروز؟ يعني بدي اسلم. لا، ما تجي فيروز. يا فيروز. مغنية كبيرة، حبيتك في الصيف، حبيتك في حبيتك في الشتاء، وعلنا الهوى مع ديور الشتي ملقانا يا حبيبي. احنا بنحب اغاني سبعينات ثمانينات، يعني بابا ووترلو، بتعرف ووترلو؟ ووترلو راحت على رشاقتك ووترلو. والمغني بوني ام. بوني ام ما بدك تجيبه من القبر. بوني ام. هيدا. daddy daddy cool و daddy daddy cool، مايكل جاكسون Billie Jean وطز علينا و Billie Jean وراحت علينا. مرة كنت في عرس، فجأة طلع واحد من الكعكة وأنا بدي مراتي تنط من الكبة كبيرة، ممكن؟ هيدي التفاصيل تبعيت دخول العروس ودخول العريس، هيدي بنعمل شغلات ما انعملت، يعني أنا عامل شغلة مرة. إيك إيك. قلب الكيك، قلب الكيك تبع العروس والعريس. تسلم. مشيناه فوق العالم فترة 7 دقائق فوق العالم، ونزل قدام العروس والعريس. يا الله يا الله، حلو حلو حلو. في عندك كمان باتنتات؟ اكيد اكيد. انا بدي اقول لك شغله طويل العمر. نحن يمكن اضرب مراتي من الصاروخ. ليك بدك تتجوزها ولا تبعتها بدك تبعتها على القمر؟ لا، ابعتها على اسرائيل عن ابوها بنت الكلب. هي عاوزه مني ايه؟ هي عاوزه تتجوز معاي ليه؟ هي عاوزه فلوسي، انا اقول لك وبحلف لك انا، هي عاوزه فلوسي، هي بدها تطلع مني خلف العريس. اقول لك اسمع مني، انا بدي اقول لك شغله، انا بدي اقول لك شغله على روحك المرحه هيدي، لو اني مرة بتجوزك. والله حبيبي على روحك المرحه، لو انا مرة بتجوزك، بس انا رجال. خلينا نجاد لسه. اسمعني منيح، في شغله مهمة ضل لازم اسال سعر فديده اذا موافقة. بعد ما سالتها اذا بدها تزوجني، هي ما بتحكي معي. بعد ما سالتها بدك تتجوزك. لا لا، مسكتني على الحامي مع المساعدة تبعتي. okay سمعني؟ طيب انا اعمل لك تليفون، انا الاسبوع الجاي انا جاي على بيروت، واعمل لك تليفون وحاميت يو. بس بدي منك شغله بعد طويل العمر. المعازيم عن جد قديش بالضبط المعازيم؟ بين 17 ل 20,000، يعني لا 17 ل 20,000. بدك الاسامي؟ الاول سجل: 1 احمد ابو ربيعة، 2 سليم عبد الضراك، 3 اعطيني 20,000. ايمن اولمر، 5 امير بيرت. امير بيرت شو؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، وكل سنة وانت بخير. مع السلامة يا حبيبي، حنكلم معاك. مع السلامة يا حبيبي. مع السلامة، الله يخليك.